خالي رزيمر بمقطع جديد. هاي يا ولد، مشتاق لكم. ادري كلكم راح تستغربون من الاسم، بس يا اخي انا غيرت اسم القناة. يعني هسه اذا تبحث عليها باليوتيوب ما راح تلقى اسم هايبرد، فغيرت اسم القناة، سميتها رزايمر. يعني تطلع لكم المقاطع على السريع، احسن ما تكتب هايبرد تطلع لك سيارات. فطبعا القناة تشترك ونشر الحلقة. يلا خلينا نبلش المقاطع العشوائية. الحلقة اللي راحت اسمها كيف تصير BTS بثواني. اجاني تعليق يقول لي: عادي ترى احب ال BTS، شو احسك تهينهم؟ وبعدين حبيبي كل واحد وذوقه. اسكت يا كلبه، ما اعرف هاي النماذج من جاء تطلع، ما اعرف. انا اتمنى، يعني احنا نتمنى كل سنة انه تنقرض هاي الكائنات، بس ما اعرف هاي يوميا جات تتجدد علينا وتحكي على محتواهم. عمي وين محتواهم؟ بس تعال احد يشوف محتواهم؟ ما حد يشوفه، فلا تقول محتوى ما محتوى، ماكو محتوى. المهم نبدا بسلسلة المقاطع العشوائيه، خلينا نشوف لنا مقطع. وقف دقيقة، هاي مو زينب بنت الديوانية؟ شو مصورة ويا الطليان؟ يعني خلصت الترندات قامت تصور الا ويا الطليان؟ يلا ما راح اعتب عليها. نوب اللي تقهرك، نوب حتى الطليان يعني مستغربة، هاي شبيها البنية؟ شو جا تصور ويانا؟ خلينا نشوف غير مقطع، والله العظيم تضحك. خاوي خاوي احنا على الشرناق، خاوي على الشرناق. لا انت يعني جاي تتخيل هذا الشيء؟ يعني جاي يصورون story، جاي يدقون بيت. يعني انا الصراحة اول مرة اشوف هيك شغله. انت تخيلوا شباب الطايشه لو بهاي الشغلة الجديده، ها خالي تعال اكو بيت جديد، خل نروح نصور story ونروح نضربه. يعني تخيلوا انا قاعد يعني بيني وبين روحي واتفرج هذا المقطع، يعني لساني يعجز، يعني اذا اريد انطي رده فعل ما اعرف. يعني انا اخاف اذا اصوره واسوي رده فعل ثاني يوم طط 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 ما تعرف، والله العظيم تلقى بيتنا صاير مصفي. اشوف انه غير مصفي، أنا حتى قمت اسحق من وراهم. اشوف انه غير مقطع حبيبي. برشلونة، 1 2 3 4. اكو شغله بس ما حد لاحظها، بس راح ارجع لكم اياه المقطع، جوز تعرفوا، اذا ما تعرفوا راح انا اقول لكم اياه بنفسي. برشلونة، 1 2 3. يا ولد ترى صفوا نيتكم، ترى اصباح اللي بالنص ترى هي مقرضته. يعني انا بس اريد اعرف، عندي استفسار صغير، ليش الاصبع اللي بالنص تقرضه؟ شباب قولوا لي بالتعليقات شنو السبب. هذا المقطع خاص ناس جماعة الفصلات. عمي تعال شوفوا الفصلات وين انتو؟ عمي روحوا انقرضوا، روحوا انقرضوا، روحوا غسلوا المواعين، روحوا سووا لكم اي حاجة. والله حيرة، يوميا جاي اشوف لي مقاطع انصدم، شنو هالناس ما اعرف. النسوان تتحول زلم والزلم تتحول نسوان، ما اعرف شنو هالحالة، ما اعرف وش وقت تنقرض، شو وقت تصير هذين السوالف تنعدل، ما اعرف وين العدالة يا ولد. تخيلي صرت مقابلك وغمزت لك، شو تسوي؟ الصراحة إذا أنا بنية وأسوي هيجي أجيب النعال مال الجوامع كلهن وأقطعهن على راسك، وما أخلص أي نعال أشوفه من هالمنطقة أنزعه وأقطع على راسك. إذا تفشتيني بالشارع إذا غمزت لي شو راح تسوين؟ أقطع النعل، ما أخلي ولا نعال، وإذا انقطعن هم أنا تايبن وأقطعن على راسك. يا أخي ما أعرف، ما اللحية صاعدة للحلق، ما شنو هالزيان ما أعرف. صراحة أنا مليت، خلينا ننهي الحلقة. المهم هنا ننهي الحلقة، ولا تنسون تطقونا like واشتراك وانشروا الحلقة، واشوفكم بمقطع جديد وقصة جديدة. يلا مع السلامة.